السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله نكمل مع بعض كورس الاكسل. في الفيديو ده هناخد الخلية المرجعية وازاي اتعامل مع البيانات. طيب اول حاجة ايه هي الخلية المرجعية؟ الخلية المرجعية هي دي مثلا بيقول لك ان نسبة تكلفة الشحن على الهواتف 5%. فانا عايز الخلية المرجعية دي اطبقها على كل. عندي طبعا زي ما خدنا في الفيديوهات اللي فاتت، انا ممكن اعمل ايه على تكلفه كلفه الشحن نفسها، هو ده تمام، اللي هو تكلفه المبيع زائد ال 5%. اكتب 5%، وممكن على فكره اكتبها 5% كده، تمام كده او كده مش هتفرق. تمام. انا طبعا هضرب فيه مش زائد، تمام، فيه كده جاب لي الايه ال 5%، وبعدين اعمل ايه على كله، فكده هيبقى جاب لي ايه 5% عند كل ايه، عند كل نوع موبايل. تمام كده، تمام. طيب انا مش عايز اعمل كده زي 5%، انا عايز اعملها على ايه، على ده. فهقول له المفروض ايكوال ده في ده. تمام كده. اول واحد جاب لي نفس الناتج، لو نزلت انا كده هتلاقيه جاب لك كله ايه، اصفار، مفيش حاجه. ليه بقى جاب لك اصفار؟ لو انا دوست كده هلاقيه جاب لي ايه، عامل لي الخليه هنا، تمام، مع ان المفروض الخليه تبقى ايه، تبقى هي دي، واروح قايل له انتر. تمام، وهكذا هتلاقي الخليه اللي بعدها وهكذا. ليه؟ لاني طول ما انا بنزل بالمعادلات هو بينزل معايا في الخلايا هنا، كل ما انا بنزل هنا هو بينزل معايا في الخلايا هنا. لا، انا عايز اثبت ده، عايز اثبت السل دي اللي هي السل اللي هي اتش 8. تمام، عايز اثبتها ازاي؟ اروح هنا في المعادله، انا طبعا بكتب هنا كده، تمام. المفروض انا اعملها من الاول اهو، ايكوال ده في كام، في ده. طيب انا عايز ده كده اللي هو اتش 8 ده يثبت، اعمل ايه؟ عن طريق ان انا اضيف الاس دولار، علامه الاس دولار قبل الاتش وقبل ال 8. اضيفها ازاي؟ ممكن اضيفها من شيفت 4 هنا وهنا اكتبها، او اعمل اف 4 على طول. اول ما اعمل اف 4 هتلاقيه ضاف لك الاس دولار، ضافها لك قبل الاتش وقبل الايه وقبل ال 8. اضغط انت. طب دي هتفيدنا في ايه؟ لو انا نزلت كده، لو انا رحت عند اي خليه الاقيه مثبت لي معايا الاتش 8 بالاس دولار، يبقى الاس دولار دي هي بتثبت معايا الايه، بتثبت معايا القيمه. طيب نروح بقى ايه على تاني حاجه، وهي التعامل مع البيانات، اللي هو في الشيت ايه، في الشيت واحد ده. طيب انا عايز بقى اتعامل مع البيانات اللي عندي دي. اتعامل مع البيانات ازاي، او ايه معنى ان انا اتعامل مع البيانات؟ انا دلوقتي عايز انزل كده، طول ما انا نازل عايز اعرف ده بتاع ايه وده بتاع ايه. انا طبعا اكبر هنا بس كده، واكبر هنا الكلام، تمام. افضل اشوف، عايز اعرف ده ايه وده ايه وده ايه، مش عارف. بس انا عندي لو طلعت فوق خالص الاقي فيه عندي هنا ايه، لو كبرنا ده كده شويه، تمام، هلاقي في حاجه عندي هنا اهو، النمبر واسم الموظف والشهاده العلميه ورقم الهاتف والقسم وتاريخ بدء العمل وهكذا وكل ده. طيب بس اغير بدء العمل دي كده، بدء العمل، تمام. طيب انا دلوقتي عايز اثبت الكلام ده، اثبته ازاي؟ في حاجه عندي هنا اسمها فريز، تمام. في حاجه عندي في قائمه فيو اسمها فريز باندز. طيب ايه الفريز باندز؟ الاقي عندي ثلاث حاجات. اول حاجه، يعني خلي الفريز باندز هناخدها دلوقتي كمان شويه، هنا الفريز تو برو والفريز فيرست ايه كولم. طيب انا لو قلت فريز تو برو، ده التو برو عندي، تمام. ادوس عليه كده، ابتدي انزل، هلاقي بقى طول ما انا نازل ده ثابت عندي، تمام كده، تمام. لو عملت كنترول زد وفضلت انزل برده مفيش الكلام ده، ما بتتغيرش. عشان اشيل الفريز لازم اعمل حاجه اسمها ان فريز باند، تمام. اعمل ان فريز باند وانزل الاقيها رجعت تاني. طيب لو انا مثلا عملت في الفريز كده وعملت فريز فيرست كولوم واضغط كده اروح يمين، الاقي دايما العمود الاولاني ايه، ثبت معايا. طيب عشان ارجع تاني اعمل ان فريز باند. طيب انا دلوقتي عايز، انا وانا ماشي يمين كده، انا عايز اسم الموظف اللي يبقى باين مش النمبر بتاعه. اعمل ايه؟ اروح رايح كده بحيث ان اسم الموظف يبقى هو الفيرست كولوم عندي، تمام، واقول له فريز ايه فيرست كولوم، تمام. هتلاقيه عمل لك هو خط هنا كده، طول ما انا ماشي يمين يبقى اللي ثابت عندي ايه، بقى اسم الموظف مش ايه، مش التاني. طبعا الايه ايه اختفى عشان خاطر انا عامل له فريز. اعمل ان فريز واخش شمال الاقي الايه ايه ظهر عندي. طيب عندي اول حاجه اسمها فريز باند. ايه الفريز باند دي؟ الفريز لو انا واقف هنا كده بيبتدي يجمد لي اللي قبل الخليه اللي انا واقف عليها.
يعني انا لو عملت فريز وانا هنا، اللي قبل ده هم العمودين دول او السقفين دول والعمود ده، تمام. يبقى انا لو انا واقف هنا من ناحيه الاعمده، الايه هو اللي قبله، وفي نفس الوقت الاثنين والواحد والاثنين هو اللي قبل مين؟ ابراهيم. تمام كده؟ تمام. يعني انا لو واقف هنا ورحت عامل فريز باندز، هتلاقيه خد لك خط هنا اهو، تمام. يبقى بياخد خط فوقيه وخط شماله، تمام. فبحيث ان انا اول ما انزل الاقي اول اثنين ثابتين. طيب لو دخلت يمين هتلاقي اول واحد هو اللي ثابت. يبقى ده الايه؟ ده الفريز باندز. طبعا الفريز باندز هو للعرض، لما اجي اطبع الكلام ده ما يثبتش معايا، وهتلاقي الصفحات طبعا مختلفه. يعني انا لو عملت كنترول بي، تمام، يبتدي اول صفحه اهي بتبقى موجود معايا الايه؟ الهيدر بتاعي. طول ما انا ماشي هلاقيها اتشالت معايا. يعني حتى لو انا عامل فريز ده ملوش دعوه بالطباعه. ازاي نعمل الكلام ده في الطباعه؟ ان شاء الله في الايه؟ في قدام شويه نعمله. تمام. ادي الفريز ونعمل ان فريز، يبقى احنا كده خلاص ايه بالنسبه للفريز. بعد كده انا عايز مثلا اخفي اعمده معينه، انا مش عايز اظهر ده كله، انا عايز مثلا اعمل كده، تمام، واروح خافي ايه الكلام ده كله. طيب انا عايز هو الاسم والشهاده والمرتب بس، الباقي ده انا ما حذفتوش. في فرق بين الحذف والهايد. هايد يعني انا بس خفيته، انما الداتا نفسها موجوده، تمام. ده ازاي اخفي الاعمده؟ طب ازاي اخفي الصفوف؟ نفس الكلام. انا مثلا عايز اخفي شويه دول، يبقى كليك يمين واعمل هايد. لو لاحظت الترتيب هتلاقي ايه؟ بي سي جي، يعني معنى كده في دي اي اف جي اي جي، تمام. يبقى كل ده اف جي اتش اي جي قصدي، تمام. يبقى كل ده مخفي ايه؟ مخفي في النص. طب انا عايز اظهره تاني، اروح رايح ما بينهم كده، ما بين الجزء المخفي، وكليك يمين واعمل ان هايد، يبتدي اللي انا خفيه ايه؟ يظهر تاني. نفس الكلام ما بين 7 و11، عندي كده 8 و9 و10، اعمل له ان هايد، الاقيه ايه؟ الاقيه ظهر تاني. طيب انا لو عايز مثلا اخد حاجات معينه في شيت لوحده، يعني انا افتح مثلا كده ملف جديد، ملف اكسل جديد، تمام، وعايز ايه؟ وعايز اخد الكلام ده. اعمل بس الشيت الاول، ايدج لي اوت رايت تو ليفت، نخليه كده زيه، تمام. اخد مثلا اسم الموظف، وعايز طبيعه العمل بتاعه، وعايز المرتب بتاعه، سنوات العمل مثلا. الكلام ده اعمله ازاي؟ بدوس على كنترول، تمام، كنترول، بعد كده ادوس ايه؟ ادوس اول واحده كده. بعد كده خلاص انا خدت اسم الموظف، بعمل كنترول وافضل دايس على كنترول، واخد مثلا الايه؟ طبيعه العمل بتاعه، وانا دايس كل ده وانا دايس على كنترول، والمرتب وسنوات العمل وتاريخ بدء العمل. وعايز مثلا اخده كوبي، الكوبي كنترول سي، كنترول سي هو اختصار لكوبي. بعد كده اروح رايح على ملف جديد واخده كنترول في، هيروح ايه؟ نقل لك الكلام ده كله، تمام كده؟ تمام. طب انا في اختصار برضو ان انا عايز انقل من ملف لملف، يا اما الت تاب اللي احنا عارفينها كلها بيفتح لك كل اللي انت فاتحه، تمام، يا اما حاجه ثانيه اسمها كنترول تاب. كنترول تاب بيبتدي يفتح لك بين ملفات الاكسل فقط اللي انت فاتحها، وده طبعا اختصار مهم جدا بحيث ان انا ما اخشش في الحاجات الثانيه اللي انا فاتحها في الايه؟ على الجهاز. طيب واعمل اسكيب بحيث ان انا اطلع من الكلام ده. الاسكيب من الزرار اللي هو الاي اس سي اللي بيبقى فوق على الشمال، تمام. عايز اخد الراتب الجديد، بس الراتب الجديد لو انا وقفت عنده كده هتلاقي مكتوب هنا ايه؟ بمعادله. فانا لو خدته كنترول سي ورحت اخده هنا كنترول في اللي هو بيست، هتلاقي ايه؟ الارقام اتغيرت. ليه؟ لانه طبق المعادله بتاعتي على الارقام الجديده اللي انا منزلها. بس انا مش عايز الكلام ده، اعمل كنترول زد، انا عايز انقل الارقام بالقيم زي ما هي كده، تمام. اخده كنترول سي واروح رايح هنا كده كليك يمين، هلاقي في حاجه عندي اسمها بيست اوبشن، تمام. بيست اوبشن ده كده بينقل لي الحاجه بالمعادلات بتاعتها، انما انا عايز الفاليو بس. يبقى ثاني واحد ده اسمه فاليو بس، هنقل الفاليو، يبقى هو اتنقل بقى مجرد ارقام، بس ارقام بالفاليو الصحيحه بتاعتي، تمام. يبقى انا عندي كده بالارقام الصحيحه بكل حاجه، تمام. طيب انا عايز اخد مثلا الفورمات بتاع ده، انقله هنا، اروح رايح قائمه هوم فورمات، واروح ايه؟ دايس هنا كده، يبتدي يعمله لي زي ايه؟ بقيه الجدول بتاعي. يبقى انا اختصرت الجدول بتاعي وعرفت اخد منه حاجات معينه انا عايزها. كده اقدر اتعامل مع البيانات، وكده اقدر اعمل خليه مرجعيه واحسب عليها. يا رب تكونوا استفدتوا. شكرا جدا ليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.